الله يا ربي يا العظيم وعليه وعلى آله يا أحباب رسول الله. كما جرت العادة وكما قلنا في الدرس الأول سوف نعطي بعض التراجيم للشيخ سيدي الحاج محمد الهبري. Je vais essayer de donner une biographie concernant le wali Sidi El Hadj Mohamed El Hebri. Comment il a vécu, comment il a accédé au stade suprême de la connaissance divine après la lecture des livres et des lettres des maîtres soufis auparavant. أقول بعد بسم الله الرحمن الرحيم. فشيخنا العارف بالله سيدي الحاج محمد الهبري لقد تأقلم في حضن والده سيدي محمد الهبري الذي كان عارفا بالله وكان يحفظ القرآن عن ظهر قلب، وكانت له سيرة محمودة فيما جرت به العادة عند أهل التصوف وأهل المعارف. وكانت أمه كذلك سيدة ورعة عارفة بالله، وكانت بعد وفاة أبيه عن سن مبكر. Bon, j'essaie de donner des explications pour ceux qui n'arrivent pas à comprendre. Sidi El Hadj Mohamed El Hebri, il a vu son père impieux, il a appris le Coran à bas âge et il a fait apprendre à son fils Sidi El Hadj Mohamed El Hebri le Coran. Et sa mère aussi était une pieuse. Elle était une femme consacrée à la religion, consacrée à la piété, consacrée à l'invocation des noms suprêmes d'Allah pendant toute sa vie. Et son père, il est décédé à un âge où Sidi El Hadj Mohamed El Hebri, il avait à peu près 14 ans, 13 ans. Et c'est sa mère qui s'est occupée de lui pour qu'il puisse accéder à ces stades suprêmes de la connaissance. فيحكي الحياة ديالو سيدي الحاج محمد الهبري لما وصل إلى ذروة المعرفة أخذ من علوم القوم، أخذ من علم الآلة، أخذ من علم التفسير، أخذ من علم الإرث، أخذ من العلوم شتى. Il a eu la connaissance de tous les livres des ancêtres. Il a même lu Ibn Arabi à l'époque où il était encore étudiant. Et il a su qu'il y avait une connaissance plus accrue, plus divine, plus cruciale en quelque sorte. C'est-à-dire qu'on ne peut pas l'avoir par les livres ou bien par l'invocation de ce que les autres gens ont dit. Mais il savait très bien qu'on peut l'avoir par l'accompagnement des gens pieux qui peuvent nous enseigner cette connaissance. فعرف أن هناك علوم أقوى من العلوم التي وصل إليها، من العلوم النقلية والعلوم الذوقية والعلوم الشوقية والعلوم علم الإرث، علم الآلة. ما نقولوا علم الآلة هو الصرف والنحو الذي كان يستنبط من القرآن. وعلم أن هناك علم أقوى من هذه العلوم. واش دار؟ في بعض التراجيم قال بلي خرج 40 سلكة، وفي بعض أخرى قال خرج 60 سلكة. على أين اعتمد على كلام الله، خرج 60 ولا خرج 40 ولا خرج 17 سلاكي ولكن اعتمد على كلام الله. يعني أنه توسل بكلام الله لله، يعني توسل بالكلام تاع ربي. حتى بعض العارفين بالله يقولوا يا ربي اللهم إنا نتوسل إليك بك لك ونتوسل إليك كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ألحد السيدة فاطمة بنت أسد في قبرها قال أتوسل إليك بمحمد أن توسع لها قبرها، ووضعها في قبرها. هذاك السلاكي il a lu le Coran 60 fois. Il a demandé à Allah, à Dieu, pour que ces invocations, cette lecture, lui soit une passerelle pour qu'il puisse accéder à cette connaissance divine. En demandant à Allah de lui consacrer un de ses gens, un de ses pieux, pour qu'il lui montre le chemin, pour qu'il puisse arriver à cette connaissance. وتضرع إلى الله تبارك وتعالى بأن يلقيه بولي من أولياء الله. هداه هذاك السلاكي، هداهم لسيدي عبد الله بن عزة وهداهم سيدي بوعلي. وطلب من الله تبارك وتعالى باش يقيد له واحد ولي من أوليائه يدله على من يشفي غليله، يشفي ذاك الرحيق
ذاك الحرقه اللي كانت في القلب ديالو، ديك العطشه. قال ولما عرف الله صدق نيتي وهو ادرى بي وصدق توجهي، قال قياد لي ولي من اوليائه، قال له عليك بسيدي قدو الكركري. شوف، يلتمس الخير من اهل الخير، يلتمس الصحبه من اهل الصحبه. ان هذا سيدي قدو الكركري الا مشينا للتسلسل ديالو نوجدوه بانه ربط حبله بسيدي مولاي الباشا، وسيدي مولاي الباشا ربط حبله بسيدي المهاجي، سيدي المهاجي ربط حبله بسيدي مولاي العبد الدرقاوي، وهلم جرا الى الامام جنيد، امام الشبلي، الامام جنيد، ثم الى سيدي الحسن البصري، ثم الى سيدنا علي كرم الله وجهه، الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا نقول انهم كلهم من رسول الله ملتمسون. يعني الانسان لما ياخذ العهد، لما ياخذ الوسيله، راه يربط واحد العهد مع الشيخ ديالو. هذاك الشيخ ديالو عنده عاود الارتباط، راه رابط عاود العهد مع واحد اخر من المشايخ، وهكذا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لهذا نقول وكلهم من رسول الله ملتمسون. هاد الفقراء تاع بكري كانوا لما يبغيو يقبلوا الوسيله يسقسيو على الشيخ. هاد الفقراء ماشي سقساو الناس، سقساوه هو، قالوا له شكون انت؟ الفقراء d'autrefois ils ont demandé au cheikh qu'il leur donne sa biographie. Qui es-tu? Comment tu as accédé à ce statut suprême? Dis-nous qui tu es. Qu'est-ce que tu sais? قال لهم هناك نسب روحي ونسب جسدي. نسب جسدي إني أنتسب إلى أبي أحمد بن كذا بن الجيلاني بن كذا بن كذا بن كذا، حتى وصل لمولاي إدريس بن عبد الله الكامل بن كذا بن الحسين بن كذا بن علي كرم الله وجهه. هذا النسب الطيني. ثم ذكر النسب الروحي، ذكر المشايخ ديالو الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال لهم، قال في بعض الرسائل، قال لهم هذا النسب الروحي اقوى من النسب الجسدي. هذا الانتساب، نسب التقوى ونسب الاقتداء ونسب الاعتدال ونسب ذكر الله تبارك وتعالى لاهل الله اقوى من النسب الجسدي. قال لهم لانه ابا لهب كان عنده نسب جسدي برسول الله، ولكن خلده الله تبارك وتعالى في نار جهنم بالسورة تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب، ويبقى إلى أبد الآبدين، فهم فيها خالدون والعياذ بالله. علاش؟ لأن كانت الرحمة قدامه، الرحمة تاع سيدنا رسول الله قدامه، ولكن كان يعادي رسول الله وكان يكره رسول الله وكان يكيد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو أنه كان يكيد لرسول الله، شوف الشفقة والرحمة اللي أعطى الله تبارك وتعالى لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لما هجر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ديك الهجرة كانت مع المهاجرين بنت أبا لهب، كانت مع المهاجرين بنت أبا لهب. واحد من اللي كانوا هاجرين قال لها أنت يا بنت عدو رسول الله، يعني عاير هبها. مشات شكات الرسول صلى الله عليه وسلم، فرسول الله صلى الله عليه وسلم طلع المنبر قال لهم ما بال أقوام يأذوني في آل بيتي، يعني راكم تضروني وراكم تأذوني في آل بيتي، ولو أنها خرجت من شجرة ذكرها الله بأنها من شجرة الزقوم التي هي في نار جهنم، ولكن يخرج الحي من الميت. يعني هنا هذا دليل بأننا ما نواخذوش واحد الإنسان على والديه، وإنما نواخذوه على الأعمال ديالو. يعني واحد الإنسان إذا كان طيب والديه أشرار ما نقولوش هذا راه خارج من هذا أشرار وهذا وهذا. حتى في اللاقيط، يعني واحد الانسان اذا زاد بدون ابوين ما عرفناش باه، واش يقول الله تبارك وتعالى؟ فان لم تعلموا لهم اباء فاخوانكم في الدين. يعني اذا ما عرفتش باه فهذا اخوك في الاسلام، فهذا اخوك في الاسلام. وهكذا يا احباب رسول الله. ثم ذكر نسبه الروحي السيد الحاج محمد الهبري. وكانوا الفقراء لما يذكرهم الشيخ كما رحنا متذكرين يقولوا له سيدي واش حنا غادي يجي واحد الوقت اللي يبقاو يتذكروا بنا، يعني غادي يجي واحد الوقت غادي يقولوا بان كان في العهد نتاع سيدي الحاج محمد الهبري الفقراء كانوا يذكروا الله. قال لهم وليداتي كيما رحنا نذكروا اليوم، كيما رحنا نذكروا السلف الصالح، غادي يجي واحد الوقت اللي غادي يبقاو يذكروكم ويرحموكم برحمته الواسعه وتكون رحمه شامله ان شاء الله. وهذا ما نحن عليه ان شاء الله. نحن غادي يجي واحد الوقت اللي نبقاو نذكروا الله، يذكرونا ان شاء الله، يقولوا بانه كان في واحد العهد كان وكان وكان وكان، اللهم ارحمهم اللهم وسع عليهم الى غيره بحق لا اله الا الله. Donc là, pour faire une traduction intégrale, il me faut au moins 2 heures pour faire cette interprétation depuis le commencement jusqu'à la fin. Si tu veux, on peut la faire ce soir. D'accord?
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Je corrige mon français lorsque je vois un interlocuteur comme vous.